السلام عليكم، مرحبا بكم متابعين صفحة بوتيك حسن نعيم ليلى. اليوم جبنا لكم بمناسبة المولد النبوي الشريف حاجة تاع بنات قلشي بنت كبادة. جبنا قندورة تاع فتلة دارت 580، وجبنا كراكو دارت 390. نبداو دركا بالقندورة. القندورة تفضلوا، نعت لكم الخدمة، نعت لكم la charge، نعت لكم les finitions، فيهم les couleurs ال grenat والزيتي وال bleu roi. تفضل نعت لهم الخدمة. تجيب les pierres حرين، فتلة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله. والعمر تبدا من 4 سنين حتى ل 14 سنه. السومه قلنا لكم 580 ومعاه الحزام. دركا نروحوا للكراكو. كراكو قلنا دار 390، العمر يبدا من 3 سنين حتى ل 14 سنه. تفضل نعت لهم الخدمه تاع الكراكو. تجيب la manche chargée وتجي الفيستا تاعها تاني chargée، حاجه ما شاء الله، وتجي l'arrière تاعها تاني ما خلاش. تجيك trois pièces، يجي فيستا وحزام وسروال. ونعت لكم 16 سنه، 16 سنه شويه زايد في السومه. تفضل نعت لهم 16 سنه. هاوليك يجي حاجه ما شاء الله، finition ما شاء الله. دار 420، فيستا وسروال وحزام 420. وعندنا التوصيل، نفكركم عندنا التوصيل 58 ولايه، والدفع عند الاستلام. مرحبا بكم، نعقب الفيديو خلاف. سلام.